نواصل بعون الله تعالى الكلام في التأصيل الشرعي للنيل من الشخصيات والرموز التي تجسد الباطل والضلال، حتى وإن كانت هذه الشخصيات أو الرموز محترمة ومبجلة لدى بعض الطوائف. وإن الذي نقصده من وراء هذا الطرح هو تبديد الوهم الذي أشاعه بعض المنحرفين وتبعهم عليه بعض غير ذوي الفطنة. هذا الوهم الذي يقول إنه ليس في شريعتنا ولا تعاليم أئمتنا عليهم السلام تعمد لإهانة رموز الآخرين. ليس سرا هذا الخلاف الشديد الذي ترون مظاهره بين تيارين رئيسيين في العالم الشيعي. أحدهما ينادي بضرورة إسقاط أو بضرورة السعي لإسقاط الشخصيات المناوئة لأهل البيت عليهم السلام، إسقاطها عن القداسة والاحترام بما يؤدي إلى هداية الناس إلى الحق. وهذا يتطلب بطبيعة الحال تكثيف حملات النيل من هذه الشخصيات بإظهار مخازيها وموبقاتها وفضح جرائمها، كل ذلك طبعا بسلاح العلم والبرهان. هذا تيار. يصارع تيارا آخر، هو ذلك التيار الذي يعاند ويعمل جاهدا على صد هذه الموجة لكي لا يتحرك ساكن، حرصا منه على بعض المصالح وبعض الامتيازات التي لديه. لهذا التيار مصالح وترتيبات وصفقات وأوضاع قائمة يريد الحفاظ عليها، وإن كانت هذه الأوضاع القائمة نتيجتها استبقاء احترام هذه الشخصيات الإجرامية واستبقاؤها في دائرة القداسة والاحترام والتبجيل، واستبقاء أتباعها تاليا في دائرة التغييب والتجهيل، فلا ينتقل أحد منهم إلى الحق، لأن أحدا ليس مستعدا لأن يضحي بمصالحه الدنيوية ليظهر له الحق، أو لأنه ليس مستعدا لأن يخوض غمار حروب وصراعات من أجل ذلك، مع ما قد تفضي إليه هذه الحروب والصراعات من استشهاده هو. إذن إنه الصراع بين تيارين رئيسيين، أو بالأحرى الصراع بين عالمين: العالم الشيعي القديم والعالم الشيعي الجديد. يمكن لنا أن نسميه هكذا بلحاظ الحقبة التي نعيشها، وإلا ففي الحقيقة وكما تبين لكم فإن العالم الشيعي القديم الذي هو عالم الأئمة الأطهار وأصحابهم الأبرار عليهم السلام
إنما هو هذا العالم الشيعي الجديد الذي نسعى لتكوينه. في ذلك العالم، عالم الأئمة الأطهار وأصحابهم الأبرار، كان النيل من أعداء الله سمة بارزة وعلامة واضحة. كان منهجا برع فيه رجالات التشيع وجعلوا أرواحهم ثمنا له. إذن ففي الحقيقة إن العالم الشيعي الجديد الذي نسعى لتكوينه إنما هو في الواقع إحياء لذلك العالم، أو إحياء لذلك العصر الذهبي. وإنما نسمي هذا العالم بالعالم الجديد لأن ما سبقه كان هذا العالم الموبوء الذي نعيش فيه الآن، أو هذا العصر المظلم الذي دخلت فيه الخطوط والأحزاب المنحرفة وصارت فيه اللاعب الأبرز إن لم يكن اللاعب الأوحد، فانتشرت ثقافة الانهزام وثقافة القبول بالأمر الواقع، ثم تحولت إلى ثقافة تنظر لبقاء هذا الواقع، وكأن بقاءه هو ما يطلبه الشرع منا لا تغييره. من هنا نظروا لإبقاء أمثال أبي بكر وعمر وعائشة محترمين ومصونين، لا يجوز التعرض لهم ببيان نفاقهم وكفرهم وأعمالهم الإجرامية، عملا بمبدأ احترام عقائد الآخرين ورموزهم المقدسة. هذا المبدأ الذي يعارض كتاب الله ويعارض سنة نبيه صلى الله عليه وآله ويعارض سيرة الأئمة الطاهرين عليهم السلام، كما تبين لكم من النصوص والأدلة والأمثلة الكثيرة التي ذكرناها في المحاضرات السابقة. بل نقول أنه لو أعرضنا عن كل هذه الأمثلة التي أثبتت نيل الأئمة عليهم السلام وأصحابهم من خصوص أبي بكر وعمر وعائشة، لو أعرضنا عن كل ذلك لكانت النصوص العامة في الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر، هذه النصوص كانت كافية لتصحيح قيام المكلف بثلب هؤلاء والطعن فيهم والنيل منهم، توصلا إلى النهي عن موالاتهم التي هي منكر في ميزان الشرع. لا خلاف على أن موالاة أبي بكر وعمر وعائشة منكر في ميزان الشرع، كما أنه لا خلاف على أن موالاة أبي بكر وعمر وعائشة واتباعهم هو من الضلال، ونحن مأمورون بأن نبين للناس الضلال الذي هم عليه. قال إمامنا الصادق صلوات الله عليه لطائفة من أصحابه كما روى شيخنا المفيد رضوان الله تعالى عليه: بينوا للناس الهدى الذي أنتم عليه وبينوا لهم ضلالهم الذي هم عليه وباهلوهم في علي بن أبي طالب عليهم السلام. إذن إمامنا الصادق صلوات الله عليه يأمرنا بأن نبين للناس ضلالهم، فكيف يتأتى لنا أن نبين لهم مثلا أن موالاتهم لأبي بكر وعمر وعائشة ضلال؟ كيف يتأتى لنا ذلك دون أن نفضح هؤلاء ونذكر جرائمهم
ومخالفاتهم للدين وخروجهم عليه وانقلابهم على رسول الله صلى الله عليه وآله من بعده. هذا كله ماذا يسمى؟ يسمى في العرف، في عرف الناس، يسمى نيلا أو يسمى طعنا، بل تسميه العامة سبا وشتما. ولكن ماذا نفعل؟ ليس أمامنا إلا هذا لإحقاق الحق وإبطال الباطل، ليس أمامنا طريق آخر. العجيب بل المؤسف حقا أنه صار القعود عن تبيين ما عليه الناس من الضلالة، صار هذا هو المعروف. القعود عن تبيين ما عليه الناس من الضلالة صار هو المعروف، وصار النهوض بذلك هو المنكر. حين تتكفل ثلة مؤمنة بإظهار الوجوه الحقيقية لأعداء وقتلة أهل البيت عليهم السلام، بدءا من الطاغية الأول أبي بكر بن أبي قحافة، وتقول هذه الثلة للناس: أيها الناس، إن أبا بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة في النار، موالاتهم حرام واتباعهم ضلال. حين تقوم هذه الثلة المؤمنة بذلك، فإن حروبا داخلية قذرة تشن عليها، مع أن هذه الثلة هي التي امتثلت لأمر الإمام الصادق عليه السلام الذي يقول فيه: بينوا لهم ضلالهم الذي هم عليه. كيف يمكن التبيين إذن بغير هذا السبيل؟ الصراحة هي أن بقايا العالم الشيعي القديم لا تريد لهذا العالم الشيعي الجديد أن يتشكل على أسس الثقة بالنفس والشجاعة والإقدام، الإقدام في مواجهة الباطل وتبيين الهدى. هذه البقايا تريد إبقاء هذا السكون، هذا السكون الذي وإن أفضى إلى بقاء الباطل وازدياد رسوخه ورواجه عبر الزمن، فإن ما يعجبها فيه هو بقاؤها هي على قمم تلال من الأموال والقدرات والنفوذ والعلاقات، وهي ترى أن كل ذلك سينهار إذا ما تشكل هذا العالم الشيعي الجديد المشرق. ستفقد كل هذه الامتيازات، وستتحول بوصلة الأمة إلى اتجاه جديد لن يكون فيه لهذه المرجعيات أو القيادات الجبانة الدور البارز، بل سيتحول أبناء الأمة تلقائيا إلى اتباع مرجعيات وقيادات تتحلى بالشجاعة وتحمل الهم الشيعي الحقيقي في إسقاط رموز الباطل. لا أريد أن أصارحكم أكثر بتفاصيل العذابات التي نتلقاها من هؤلاء، إنما الذي أريد أن أبينه لكم هو أن هذا العالم القديم إنما تشكل في غفلة من الزمن. أعني أنه لم يكن إلا حالة طارئة، حالة طارئة لم تعهد في المسار الزمني التاريخي لشيعة أهل البيت عليهم السلام. شيعة أهل البيت عليهم السلام كانوا كما تبين لكم يجتهدون في كل مرحلة من مراحل التاريخ رغم الصعوبات، رغم الاضطهادات،
يجتهدون في إسقاط رموز الباطل وتعريتها وفضحها. تلك كانت سجيتهم المعروفة عنهم، وقد بذلوا أرواحهم في هذا السبيل. إن بقايا العالم الشيعي القديم يحاولون إيهام الأمة أن الذين يعملون على تأسيس العالم الشيعي الجديد خارجون عن سيرة أعلام التشيع. يقولون للناس أن النيل من رموز الآخرين لم يكن من سيرة علمائنا، وأن هذه النزعة الجديدة في ترك التقية وإظهار القدح في رموز القوم هي نزعة شاذة عن سيرة علمائنا. هكذا هم يوهمون الناس. هذه ستكون نقطة بحثنا في هذه المحاضرة. هل أن هذه النزعة هي حقا نزعة شاذة؟ أم النزعة الشاذة هي نزعة أولئك الذين قعدوا عن إظهار القدح في رموز القوم فلم يكملوا ما بدأه علماؤنا الأبرار وما ضحوا بأنفسهم من أجله؟ يكفيكم لتعرفوا الجواب على هذا السؤال مراجعة مؤلفات ومصنفات علمائنا عبر التاريخ. طالعوها، انظروا كيف كانوا يحرصون على القدح في أمثال أبي بكر وعمر وعائشة ومن أشبه. يعددون من الأحاديث والأخبار والوقائع كل ما من شأنه تسقيطهم والنيل منهم. بل نستطيع أن نقول هكذا أنه لم يكن يقر للواحد من علمائنا قرار إلا بذلك حقيقة.